السلام عليكم ورحمة الله متابعي قناة القنيطرة مدينة، مرحبا بكم في الفيديو. إذا نحن في الطريق المدارية قرب أليانس. هناك خبر جديد صار حول هذه الطريق. كما كتعرفوا للأسف الطريق ما زالت مغلقة في أحد الاتجاهين بالقرب من برامي. سنعود لهذا الخبر في الجزء الثاني من الفيديو. قبل ذلك غادي نديرو إطلالة على ورش مرجان الجديد باش تعرفوا الموقع ديالو بالنسبة اللي ما عارفينش. إذا هذا هو موقع ديال مرجان الجديد تماما على التقاطع ما بين الطريق المدارية والطريق الرباط، اتجاه الرباط.